السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تلاميذي الأعزاء مع قناة كرة مصطفى للرياضيات. الفيديو ديال اليوم ولا الفقرة ديال اليوم من قبل ما درت واحد الشرح شامل لدرس الدوال اللوغاريتمية، كنت وعدتكم أنني غادي ندير بعض الفقرات فيه. هذه أول فقرة إن شاء الله، وغادي تكون فقط لتحديد مجموعة تعريف ديال الدوال اللوغاريتمية. عندي هنايا العديد من الأمثلة، غادي نحاول نوريكم كيفاش غادي نحددوا مجموعة تعريف ديال دالة اللوغاريتم. مزيان، شنو كنعرفوا كاملين بان الالن الا كانت عندنا داله اللوغاريتم اف اكس مثلا كتساوي سي الالن ديال اكس، كنعرفوا ان مجموعه التعريف شنو هي خاص هي كل اكس من ار، بحيث هذاك اكس ما بداخل اللوغاريتم يجب ان يكون موجبا قطعا. مزيان، وكنقولوا بان اكس اكبر قطعا من الصفر، اذا مجموعه التعريف هي من صفر حتى بلس لانفيني. ولكن ماشي ديما وسط اللوغاريتم غادي نتلقاو اكس، غادي نتلقاو حالات عديده. مزيان، اذا نبداو باول مثال اللي هو عندنا هنايا شنو هو اف اكس كتساوي سليلا ديال اكس زائد 3. اذا لتحديد مجموعه التعريف شنو وجب أن يكون ما بداخل اللوغاريتم، ما بداخل الآلين، أن يكون موجبا قطعا. إذا مجموعة التعريف دي اف شنو غتولي كتساوي؟ هي لكل إكس من ار، بحيث إكس زائد 3 وجب أن تكون موجبة قطعا. إذا هاد 3 نحولها للطرف تولي إكس أكبر قطعا من ناقص 3. إذا مجموعة الأعداد اللي أكبر قطعا من ناقص 3، كاين بعض اللي كيتلفوا شي شوية، معليش با بروبليم، حاول باش تفهم. دير واحد بحال مستقيم مدرج فين ناقص 3 فوالا هي موان 3 ناقص 3، فين هما الاعداد الحقيقيه اللي كبر من ناقص 3. فوالا من ناقص 3، ناقص 3 كما كتلاحظوا راه ما دخلش بشي ويساوي يعني قطعا، يعني من ناقص 3 خارج ايتال بلس لانفيني، فقط الناس اللي كيدوخوا شي في هاد الحالات هادو. مزيان، اذا هنا مجموعه التعريف شنو غادي تكون؟ هي من ناقص 3 خارجه حتى بلس لانفيني. سي بون، اذا ننتقلوا دابا للمثال الثاني. اذا اف اكس كتساوي الالن، وهذا اللي بدكم تنتبهوا ليه بزاف، اكس ناقص واحد أس 2. سي بون، الالن ديال اكس ناقص واحد أس 2. اذا هنايا العديد من التلامذ شنو قالك فوالا مجموعه التعريف فوالا دي اف هي لكل اكس ار، بحيث إكس ناقص واحد أس 2 وجب أن تكون موجبة قطعا. هادي فوالا، هذا دابا هذا هو لو ديفينيسيون ديال مجموعة التعريف كيفاش كتحددها. كاين بعض التلاميذ قالك فوالا راه إكس ناقص واحد راه أس 2 يعني راه موجبة، إذا مجموعة التعريف هي إغ. مزيان برافو، ولكن حاجة خاصك تنتبه ليها، مجموعة التعريف يجب أن يكون ما بداخل الجذر موجبا قطعا. إكس ناقص واحد فقط موجبة وليست موجبة قطعا، راه تقدر تنعدم. الوغ دير في بالك امتى غادي تنعدم إكس ناقص واحد؟ كتنعدم الا كان اكس كيساوي واحد. نروح نعوض اكس بواحد، واحد ناقص واحد صفر، صفر أس 2 صفر، الالين وسط منه صفر ما يمكنش. اذا شنو غيخصك دير؟ سي ار ولكن حيد منها واحد. يمكن لك تكتبها على هذا الشكل هذا، هو ار بريفي بحال هكايا دو ان، يعني محيد منها واحد، او لا تكتب على شكل مجالات من موال لانفيني حتى لواحد خرجوا اتحاد عاوتاني خرج واحد بلس لانفيني. مزيان، اذا فقط انتباه جد شديد لهذا لا تخيك هذه فاقين. اذا ننتقلوا لمثال اخر اللي هو الالن فاش كتكون من وسط منه مثلا حدوديه من الدرجه الثانيه، مثلا اكس أس 2 زائد اكس، نحاول هذه نسميها واحد اف اكس. مزيان، اذا شنو قلنا ودي يجب ان يكون ما بداخل الجذر موجبا. اذا مجموعه التعريف دي اف فقط انا حيت كنسميها دي اف لاكس اش كنكتب هنا دي اف. سي بون، تكون كانت الداله سميتها اش غتكون ديت اش. سي بون، جي لاكس ديت جي. سي بون، ديما اكس كينتمي لاغ بحيث سلاش بحيث. مزيان، شنو خاص يكون؟ خاص يكون اكس أس 2 زائد
إكس يجب أن يكون موجبا قطعا. هنايا بعض التلامذ، دابا كنوريكم الأخطاء الشائعة. بعض التلامذ مزيان تعرفوا الأخطاء الشائعة حيت راه كينفعكم باش ما تطيحوش فيهم. مزيان شنو كيدير هنايا؟ كيعمل بإكس. اجتهاد مزيان، برافو. كيعمل بإكس هي إكس زائد واحد. مزيان. كيقولك فوالا يجب أن يكون إكس موجبا وإكس زائد واحد موجبا. كيدير بحال هكا، كيقولك فوالا ومنه إكس موجب او لا، او بعض المرات ما عرفتش واش كيختلف الحالات عند التلامذ. إكس زائد واحد حتى هي خاصها تكون موجبه. الله يرضي عليك. ماشي جداء، واحد جوج اعداد الجداء ديالهم يعني نتيجه الجداء موجبه، كيعني ان الاعداد بجوج موجبين. شحال من واحد كيفكر هكا، كيقول لك فوالا الجداء ديال واحد جوج اعداد الا عطاني واحد النتيجه موجبه ياك، اذا دوك جوج اعداد مثلا بنت لكم بحال سطيتي شي معليش معليش نحاول نستافدوا. شحال من واحد مثلا دابا 10 كيحسب ليه راه هي غير جوج في 5، يعني 10 حين موجب راه هاد الاعداد هادو بجوجهم راهم موجبين. مزيان. لا، راه الا درتي هنايا ناقص جوج وهنا درتي ناقص 5، راه ناقص جوج في ناقص 5 حتى هي غتعطيك 10. ولكن واش ناقص جوج وناقص 5 واش موجبين؟ اذا لا، هذه سي اناكسبتابل. مزيان. شنو غيخصك دير؟ مزيان درتي التعميل، اذا غادي دير واحد مرحله اخرى. شنو غادي تحاول تدرس اشاره كل من اكس وكل من اكس زائد واحد. اذا نحاول ندرسوا اشارتهم في واحد الجدول، وهذه هي التقنيه اللي كنحب ان التلاميذ تستعملوها بزاف حيت ما فيهاش اخطاء. اذا غادي تجيني دير اشاره اكس. فين كتنعدم؟ في زيرو كتنعدم، هنايا سالبه هنا موجبه، لا با بروبليم. مزيان. اكس زائد واحد. مزيان. هنايا نحط مثلا هنايا في كتنعدم في ناقص واحد، نحطها هنايا فوالا. ها هو ما درت والو هنايا. مزيان. اذا اكس زائد واحد على يسار ناقص واحد سالبه، على اليمين موجبه. مزيان. دابا غادي ندير الجداء اكس عامل لي اكس زائد واحد. مزيان. موان في موان غادي يعادمو بجوجهم في هنا بجوج. ناقص في ناقص حيت جداء، ناقص في الناقص سي بلس، ناقص في زائد موان، بلس سي بلس. اذا شنو مطلوب منك نتايا؟ امتى هاد اكس عامل اكس زائد واحد كتكون موجبه؟ من ناقص لنهايه حتى ناقص واحد، ومن صفر حتى البلس لانفيني. مزيان. ولكن كيخصك تنتبه لواحد الحاجه، ان خاصها تكون موجب قطعا، يعني هاد النقط فاش كينعادوا ما خاصهمش يدخلوا. اذا مجموعه التعريف شنو غادي تكون؟ غتكون هي على الشكل التالي: من ناقص لا نهاية احتل ناقص واحد خارج اتحاد اش من الصفر، خاصك تخرج داك الصفر بلس لانفيني عند الصفر حل ناقص واحد حل، اذا خاصك تخرجهم. اذا هذه هي مجموعة التعريف. متفقين؟ ديما تكون عندك الحدودية ذات درجة أكبر من واحد، يعني 2 3 إتسيتيرا. حاول تفكر ديما في التعميل، او الا ما صدقلكش التعميل حاول دير المميزات ديال طا باش تلقى الحلول ودير الجدول عكس اشاره اشاره سي بون هكا كتكون احسن. مزيان. ننتقل دابا لمثال اخر اللي يكون فيه الجذر. مثلا اف لي اكس كتساوي الالن ديال الجذر مربع ديال 4 ناقص اكس. مزيان. اذا الله يرضي عليكم عطيني هنا شحال واحد قال لي ودي فوالا راه الجذر موجب، اذا هادشي هذا يعني ما بداخل الالين فهو موجب، يعني صافي مجموعه التعريف صافي، ما بقاش عندنا مشكل. لا الله يرضي عليك، كيخصك حاجه اللي ديرها. شنو هي؟ خاصك تشوف هادشي بعدا اللي وسط الجذر امتى معرف. مزيان. امتى معرف؟ يعني شنو غيخصنا اول حاجه نديرو مجموعه التعريف ديال الجذر ديال 4 ناقص اكس. الوغ 4 ناقص اكس خاصها تكون موجبه، 4 ناقص اكس خاصها تكون موجبه. ما نديرش او يساوي، علاش؟ حيت ما بداخل الجذر يجب ان يكون اكبر قطعا من الصفر، اذا غادي نخليها بحال اكبر قطعا من الصفر. علاش؟ انا عيد قلت لكم ما بداخل الجذر يجب ان يكون موجبا،
يعني اكبر من او يساوي الصفر. ولكن حنت عندي الالن، حيت عندي الجذر وسط الين وما بداخل الالين يجب ان يكون موجبا قطعا. يعني شنو غادي ندير؟ غادي نجمع جوج ديال الشروط في شرط واحد. بلاص ما ندير فقط اكبر من او يساوي الصفر، نحيد هذيك او يساوي، ندير اكبر قطعا من الصفر. وهذه هي مجموعه التعريف. اذا تي اف كتساوي اكس كتنتمي ل بحيث 4 ناقص اكس يجب ان تكون اكبر قطعا من الصفر. الى لاحظتوا حول اكس للطرف غادي تعطيك ان اكس اصغر قطعا من 4. اذا مجموعه التعريف هي المجال من موال لانفيني حتى ل 4 و4 غادي نخرجها. متفقين؟ اذا بحال هكا كيفاش كنتعامل. افترض مثلا معايا وسط الجذر عاوتاني كان عندك شي حدوديه اللي من الدرجه 2 او لا فما فوق، غيخصك دير عاوتاني جدول او لا تعتمد على شي تعميل ولا شي حاجه بحال هكا. متفقين؟ ان هذه مفهومه. غادي نمشي معكم دابا لاخر مثال. اخر مثال اللي بدكم تستافدوا منه اكثر واكثر. شنو هو اف لإكس كيساوي الالين. دابا بسط على مقام عندي اكس ناقص 2 على 1 ناقص اكس. تمام. الوغ الا جينا مجموعه التعريف شنو غادي نقولوا؟ ان دي اف هي اكس كينتمي لار بحيث اكس ناقص 2 على 1 ناقص اكس اكبر قطعا من الصفر. وهنا الكل يشد رأسه كيقول لك فوالا شنو غادي ندير لهادي؟ شنو غادي دير؟ فوالا شنو غادي دير؟ تسلم عليها. لا غادي هنايا بسبب هذه الحاله هذه نفس الحاله ديال التعميل، نفس الحاله الا كان عندك حدوديه اكبر من الدرجه ديالها اكبر من واحد. شنو غيخصك دير؟ ديما شوف الله يرضي عليكم اعتمدوها كطريقه كلاسيكيه. ديما شنو غيخصك دير؟ جدول وحلتي ديال الجدول، وحلتي ما تشدش راسك نهار الامتحان. دير جدول هني راسك. شنو هنايا؟ اكس ناقص 2 مزيان، ها هي اكس ناقص 2 وهنا 1 ناقص اكس. درس لهم بجوج من الاشاره ديالهم. اكس ناقص 2 فين كتنعدم؟ كتنعدم في جوج، في جوج. وواحد ناقص اكس فين كتنعدم؟ في واحد. فوالا هنا هادي تنعدم في جوج هكا، وهادي غادي تنعدم في واحد. مزيان. كي غادي تكون هنا سالبه موجبه. علاش؟ حيت اشاره اكس ا اللي لاصق في اكس. مزيان. بلس هنا بلس هنا موان. مزيان. دابا ننتقلوا لواحد ناقص اكس. كي كتلاحظوا كتنعدم في واحد. مزيان. اش كتلاحظوا؟ اشاره اذا هنايا غادي تكون كيفاش؟ غادي تكون هنايا، اذا هنا غادي تكون موجبه، هنا سالبه سالبه. وحلتي شنو غادي دير نهار الامتحان؟ خذ شي عدد. مثلا هنايا الا لاحظتي هنايا كاين صفر اصغر من واحد، اذا هنا صفر. عوض اكس بصفر. واحد ناقص صفر هي واحد، كيدير واحد موجب. اذا بلس موان موان. سي بون. هذا فيريفيتي صالح. اذا هنا ننتقلوا دابا اكس ناقص 2 على 1 ناقص اكس. فقط هاد الوحده اللي غادي نحيدها. علاش؟ حيت المقام يخالف صفر. اذا ناقص او لا سالب على موجب كيعطيك سالب، سالب على سالب فهو موجب. هنا غادي تنعدم، وهنايا موجب على سالب هو سالب. نتايا شنو المهم عندك؟ المجال اللي كتكون عليه هي موجبه. هاد اكس ناقص 2 على 1 ناقص اكس ان مجال كتكون موجبه هو من واحد حتى لجوج. ولكن كما كتلاحظ واحد فوالا خارجه وجوج غيخصني حتى هي نخرجها. اذا مجموعه التعريف شنو هي؟ هي واحد خارج جوج. متفقين؟ نتمنى ان هذه تكون واضحه. دابا غادي نحاول فقط نفكركم في واحد الحاجه. شنو هي؟ غتعرفوها فقط بفاسيليتي لي كالكول. شوف الالن ديال ا على بي شحال كتساوي؟ هي الالن ديال ا ناقص الالن ديال بي. مزيان. اذا لاحظ معايا دابا هنا شنو عندك؟ عندك الالن ديال اكس ناقص جوج على واحد ناقص اكس. شنو غتساوي؟ تساوي هي الالن ديال اكس ناقص 2 عفوا على الخط ناقص الالن ديال واحد ناقص اكس. مزيان. اذا لاحظوا معايا دابا راه بحال سهلتها. يمكن لك دابا الدرس هذه امتى كتكون موجبه وهذه امتى تكون موجبه. مزيان. لاحظوا معايا نديروا دي اف غير هذه، نديروا مجموعه التعريف غير هذه. اذا اكس ناقص 2 وجب ان تكون موجبه قطعا، وهنايا واحد ناقص اكس وجب ان يكون موجبه قطعا. اذا هنايا غتلاحظوا بان اكس كبر قطعا من جوج، وهنايا اكس غيكون صغر قطعا
من واحد. مزيان. هنايا شنو كتعطيك؟ هنا المجال من جوج حتى لبلوس لانفيني، وهنا المجال من ناقص لا نهايه حتى لواحد. هو دير التقاطع ديالهم غيعطيك مجموعه التعريف. شوفوا دير التقاطع ديال هاد جوج مجالات هادو بجوج غيعطيك مجموعه التعريف اللي هو بحال هكا. مثلا هنايا جوج، عفوا هنا كاع كان خصني ندير واحد استسمح، وهنا ندير مثلا جوج. مزيان. مجموعه التعريف ديال هذه غادي نحاول نديرها بالاحمر. اذا فينا هو الاكس اللي كبر قطعا من جوج، مثلا هو هذا ياك، وفينا هو لي زيكس اللي اصغر قطعا من واحد، اللي اصغر قطعا من واحد. واش عطاوك؟ اش عطاوك؟ ما عطاوك والو. التقاطع ديالهم ما عطاك والو. شحال من واحد غادي يجينا وغيقول لك مجموعه التعريف هي نول، سي زيرو ياك زيرو. حاجه كاين بعض القواعد اللي ما كيصدقوش ديما في مجموعه التعريف، متفقين؟ يعني شفت هاد الحاجه عند بزاف ديال التلاميذ اللي قالوها لي انا في واتساب. حاولت نعطيكم دابا غير ان كونتر اكزومبل. ماشي ديك القضيه ديال لا وحل وبغى يداويها، لا، كانت تعطيني اكزومبل هذا او لا. هاد القاعده كان قالها لي شي واحد البارح في واتساب من المشتركين في العرض ديالي. قالك فوالا غادي تاخذ فقط هذه وغادي دير مجموعه التعريف ديالها، وغادي تاخذ هذه اللي هنايا وغادي دير مجموعه التعريف ديالها، وغادي دير التقاطع ديالهم غادي يعطيك هم مجموعه التعريف. يلا حنا درنا دابا ما عطاناش، علاش؟ متفقين؟ اذا فقط حاولوا لا ميثود اللي غادي تخرجك ديما راه هي ديال الجدول. كون على يقين فاش كندير التقاطع، يعني هادوك جوج مجالات بجوجهم خاصهم يكون واحد لا بارتي كومان فينا، ما كاين حتى شي حاجه كيتقاطعوا فيها هاد الجوج. ها هو هنا اكس كبر قطعا من جوج، وهنا اكس كبر اصغر عفوا قطعا من واحد. يلا فينا هو التقاطع؟ ما كاينش. متفقين؟ الا غادي دير الاتحاد راه غيعطيك من ناقص لا نهايه حتى لواحد، ومن جوج حتى لبليس لانفيني، ماشي هو مجموعه التعريف اللي لقيناها هنايا. متفقين؟ اذا فيت اتونسيون. حاولت فقط انني نوصل لكم هاد لا تكنيك هذه ديال انك تستعمل الجدول، حيت سي تري افيكاس، ما فيهاش الاخطاء، ما فيهاش يعني سي غارونتي 100%. متفقين؟ نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، وشكرا بزاف على التتبع ديالكم. ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناه داعما لها، قناه باقي جديده، باقي غادي ندير فيها حصص اخرى، بزاف ديال الحصص ان شاء الله في جميع الدروس حتى تاخذوا البكالوريا ان شاء الله. متفقين؟ تكونوا من المتفوقين فيها. شكرا بزاف على التتبع ديالكم وحياكم الله. بالنسبه للورقه غادي تلقاوها في لاباج ديالي في فيسبوك، لاباج سميتها لي مات سافيك مصطفى. فوالا. نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديوهات مع اصدقائكم باش توم يستافدوا معكم. كما قلت لكم ديما شكرا بزاف على التتبع ديالكم وحياكم الله.